अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन किराम, हम आपके लिए खुश आमदीद कहते हैं इस क्लास में उर्दू अरबों के लिए। अहला व सहला बिकुम सय्यदाती सादती फ़ी हाज़िही सिलसिला अल-उर्दू लिल-अरब। في الدرس الماضي تحدثنا عن أدوات الاستفهام، كما أننا في هذه الحلقة سنتابع في التعرف على أدوات الجواب أيضا، وعلى كيفية تحويل اسم الاستفهام إلى اسم موصول. هذه الحلقة هي نوع من إعادة التدوير، ستكون عملية سهلة بإذن الله تعالى. فلنبدأ. إذا صار عندنا كيا، كون، كاب، كونسا، كيسا، وكتنا، كيسكا، كيو. هذه هي أدوات الاستفهام. الآن عندنا لعبة بسيطة، نريد أن نحول أدوات الاستفهام هذه إلى أسماء موصولة. كيف نحولها إلى أسماء موصولة؟ مثلا أنت تسأل، في العربية نستخدم نفس الشيء، نحن نستخدم مثلا كلمة كم للسؤال، ونستخدمها أيضا للتعجب، أو نستخدمها للتكثير. ففي الأردو كذلك الأمر، نستخدم نفس الكلمة لكن نبدل فيها شيئا ما. لعلكم لاحظتم شيئا مهما جدا، هو أن كل أدوات الاستفهام هذه التي ذكرناها، كيا، كون، كيسا، كاب، كها، كدر، هناك رابط مهم بينها. لاحظوا الأحرف الأولى كلها حرف الكاف، كل أدوات الاستفهام تبدأ بحرف الكاف. فبهذه الطريقة إذا أردنا أن نحول أدوات الاستفهام إلى اسم موصول، نستبدل حرف الكاف بحرف الجيم. يعني مثلا كتنا، كتنا تعني كم، كم للسؤال. وإذا كنت تريد أن تقول كم ما تريد، عندي كم ما تشاء من الأموال، مهما تشاء، مهما. إذا أردنا أن نحول كم إلى مهما أو كم ما، يعني هنا ليست للسؤال وإنما هي اسم موصول عندما يلحقها ما، فنحول كتنا إلى جتنا. جتنا चाहते हैं हमारे पास है, कम ما شئت تجد عندنا. جتنا, جتنا भी लोग, مهما كان هناك من الناس, جتنا भी लोग. جتنا، كتنا نحولها إلى اسم الموصول تصبح جتنا. إذا كانت للسؤال تكون كتنا، إذا كانت للتكثير أو تستخدم كاسم الموصول أو للتقليل فنستبدل الكاف بالجيم. هذا أمر مستطرد في كل الأدوات. إذا أردنا أن نحول كدر أين إلى أينما، أينما تولوا فثم وجه الله. أين كدر، أينما जिदर, जिदर, जिदर भी जाता है, ये चीज़ मिलता है. أينما ذهبت ستجد هذا الشيء. जिदर, किदर تصبح जिदर, कहा تصبح जहाँ. أينما ذهبت سواء قلت जिदर أو जहाँ تصبح نفسها. जहाँ भी في أي مكان تجد هذا. जहाँ भी أين أجد هذا, ये किधर मिलता है. أين نجد هذا, ये किधर मिलता है. जहाँ भी, जहाँ भी मिल जाएगा. في أي مكان ستجده. जहाँ भी, जिधर भी, जहाँ भी, जिधर जहाँ. وكذلك जितना, कम, कितना, कम ما, जितना. أين, किधर أو कहाँ. أينما, जिधर أو जहाँ. متى, कब, मता मा, जब, जब, जब पहुंच जाएगा मुझे कॉल करे, जब पहुंच जाएगा मुझे राब्ता करे. عندما تصل اتصل بي, عندما تصل اتصل بي. जब, कब, अब कब पहुंच जाएगा. मता تصل, कब पहुंच जाएगा. जब पहुंच जाएगा मुझे राब्ता करे. عندما تصل اتصل بي. मता تصل, कब, जब تصبح عندما, تتحول من متى إلى عندما. كب, جب. وكذلك كيسا تصبح جيسا. كيسا, جيسا, كيسي, جيسي, كيسي, جيسي, جيسي. كيسا هي كيف, جيسا مثل. एक जैसा, تقول ये दोनों एक जैसा. هؤلاء مثل بعضهما. एक जैसा, एक معناها واحد وجيسا
مثل يعني مثل واحد، يعني مثل بعضهما، سيم. سيم يقولون سيم أو يقولون إيك جيسا. صار عندنا كتنا جتنا، كب جب، كها جها، كدر جدر، كيسا جيسا، كونسا جونسا. كونسا مي كونسا لينا اخذ اي واحد، كونسا لينا جونسا مرزي. مهما شئت، مهما شئت. كيسكا كيسكا لمن، جيسكا تصبح جيسكا الذي له، جيس تصبح معنى الذي، جيسترح كيسترح. ايضا يستخدمونها للسؤال عن الكيفية، كيسترح كيسترح أي طرح بمعنى كيف. هذه صيغة تعني كيف، فيقولون جسترا مثل جسترا، جيسة أو جسترا. هكذا إذا يتم تحويل أدوات الاستفهام إلى أسماء موصولة. بقي عندنا كيا وكون. كيا وكون نفس الصياغة العربية، ما ماذا ومن. في العربية كلاهما نقول الذي، الاسم الموصول لماذا ومن هو الذي. في الأردن نفس الطريقة، كون تصبح جو، لا يضعون جون، يقولون جو فقط. كون جو جو جو. كيا أيضا يقولون جو، جو بمعنى الذي. جو بيها، جو بيها، وهي كلمة شائعة على اللسان عندما يتكلم أي إنسان يقول جو بها. الذي هو، يعني نقول في العربية الذي منه، اللي هو، يعني اللي هو. الجوبي جوبي جو جو تشاهتا، ماذا ما تريد. جو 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 هي تعني الذي. كلمة كون تصبح جو. كيا أيضا يقولون جو اسم الموصول. ये चीज जो आप चाहते हैं، ये चीज जो आप चाहते हैं، هذا هو الشيء الذي أنت تطلبه. جو جو هي أداة وصل اسم موصول. هكذا تعرفنا على أدوات الاستفهام. بقي عندنا أدوات الجواب. كيف نحول اسم الاستفهام إلى أداة جواب؟ عندما يسألك رجل سؤالا يبدأ بكيا أو بكتنا أو جتنا، كيف يكون الجواب؟ قلنا أن كل أدوات الاستفهام تبدأ بحرف الكاف، فإذا استبدلنا حرف الكاف بالألف أو أحد أحرف العلة فإننا نحصل على أداة الجواب. مثلا كتنا كتنا كم، اتنا اتنا إذا استبدلناها بالألف اتنا هذا القدر، كم هذا القدر، اتنا. كتنا هي كتنا سايزها، كم حجمه، اتناها بهذا القدر، اتناها بهذا القدر. اتنا برا كبير جدا، كم هو كبير، اتنا برا، أو اتناها اتناها. اتنا تعني بهذا القدر، إلى هذه الدرجة، بهذا الحد. كتنا تصبح اتنا. كيسا تصبح ايسا. كيسا كيف، ايسا تعني هكذا، ايسا. كيسا كرو كيف أفعل، ايسا كرو افعل هكذا. ايسا هي جواب كيسا. جسكا لمن هذا، اسكا نحن تعرفنا عليها سابقا أنها من أدوات الإشارة. اسكا اسكا له، لهذا أو لذاك. اسكا اسكا. كدر أين، إدر هنا، أدر هناك. يا كدر है يا إدر है، هذا هنا أو هناك. جدر معناه أينما، بينما إدر تعني هنا وأدر تعني هناك. هناك استثناء وحيد هو كلمة كها، فإنهم لا يقولون أها مثلا، فإنهم يستبدلون حرف الكاف بحرف العلة الواو، يقولون وها. وها يعني هناك، يها تعني هنا، وها هناك، يها هنا. يستبدلونها بالواو أو الياء، ولا يستبدلون الكاف بالهمزة المضمومة أو الهمزة المكسورة. يها هنا، وها هناك. إدر هنا، أدر هناك. جب كب متى. كيف يكون جوابها؟ أب الآن، أبي أبي الآن. إما يقولون أب الآن
أو أبي أيضا تعني الآن. أبي أو أب. أب. كب أب متى؟ الآن. كب أب. كتنا اتنا. كم اتنا. كيسا إيسا كيف هكذا. كسكا اسكا لمن؟ له. كون. كون من؟ أن نحن أخذناها أيضا. أن هؤلاء. أن إن هؤلاء. أن أولئك. إن هؤلاء. أن أولئك. نستبدل حرف الكاف بالألف تصبح إن هؤلاء. أن أولئك. كون إن أن. كاب أب. كدر إدر أدر. كها يها ضها. كتنا اتنا. وهكذا سيداتي سادتي أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. في الحلقة القادمة سنستعرض معكم أسلوب النفي في اللغة الأردية إن شاء الله تعالى. وإلى أن نلقاكم لا تنسوا أن تسجلوا كل ما سمعتموه بهذا الفيديو وتحفظوه إلى ميعاد الدرس القادم حتى نتمكن من مواصلة تعلم اللغة الأردية. وإلى أن نلقاكم في ذلك الوقت أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وهذا برائي لا يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.